اللي موجودة خارجا. بس اكو رسالة اريد اوصلها، يعني الهجمة اللي يتعرض لها اخويا وزميلي يونس محمود، يونس رمز من رموز العراق، اذا تعد 5 لاعبين في العراق مستحيل انك تستثني يونس. اللي دا يتعرض له يونس مو صحيح، والاهانة اللي تعرض لها يونس البارحة مو صحيح. حتى لو صار ممكن سوء فهم في عملية التصريح، او مقدم الاخ والزميل علي نوري ما فهم جواب يونس، ما المفروض تكون ردة فعل علي نوري بهذه الطريقة؟ يونس رمز من رموز العراق، وصلتونا لمرحلة خليتونا حتى يعني نستحي نطلع، نستحي نحكي، نستحي نوقف. ما أعرف، تتعرضون للرموز بطريقة عجيبة غريبة. يعني.